طلعوا اهلي جوزي ده اشي يعني ما في اي حاجه منه، ما في اي حاجه منه من الاساس. والله العظيم تاني، والله العظيم انا بحب عيالي وكنت عايزه اعيش وعايزه اربيهم وسط ويا وسط ابوهم عشان ما يشوفوش اللي انا شفته. والله العظيم وكل دي اشي عم حسبي الله ونعم الوكيل في كل اللي طلع فيا كلمه وحشه عشان انا مش وحشه. حسبي الله ونعم الوكيل.